سلام البنات، كما راكم تشوفوا اليوم دخلت مباشرة في الوصفة. هنا راني دايرة البصله والزروديه، الشحمه، شوية تاع viande hachée تاع الدجاج و les épices، المعدنوس، كزبر، طماطيس تاع قوطي، فلفل اسود والملح. وهنايا العجينة درتها غير الماء والفرينه والملح فقط. voilà، كيما راكم تشوفوا خليتها ريحت مليح. وهنايا راني وجدت في الشوربة. اليوم كنت مقلقة بزاف صراحة باش نكمل العشاء. المهم كيما هنا تشوفوا هاك من هنايا الشوربة شي درت فيها bon هنا درت عزوه ولا زعما ما فيها لا لحم لا والو، شوية jambon، الزروديه، طماطيس، البصله، القزبر، les épices، شوية jambon، ونبغي بنة الشحم، درت شوية شحم تاني معاه. ونسيت، حتى هما درت فيهم الشحم تاع المخلع. قولوا لي كيفاش ما فيهاش الشحمه وهي اسمها المشحمه. هنا ميكسيتهم bien، ومن بعد غادي نصفيهم ونزيد لهم تاني واحد شوية طماطيس concentrée، ونزيد لها الاخر قزبر. كي تغلي bien نرمي لها لسان الطير. هذه هي الشوربة تاعي. هنا غادي تبدا تغلي ورميت لها، بالك تبان خفيفة وكاع، mais ومن بعد راح تجي سوا سوا. هنا حميت الطاجين وبديت هنا ندير الفرينة ونوجد في la farce. كيما غادي تشوفوها جات واحد المشحمه ولا المخله ولا بزاف كيما يقولوا، عندها بزاف اسماوات، المختومه. المهم انا درتها بواحد الطريقة. البنات، باش تخرج لكم مليحة وما تخسر لكمش العجين، عصروا مليح البصله، عصروها مليح مليح مليح، وما تنسوش تاني ديروا راس الحانوت، فلفل احمر. هنا درت لها الحار. voilà، نوريكم الطريقه، خليكم هكا مع الصور. وهنايا نخليها تريح. ندير كيف كيف بالنسبة زوج خبزات اللي بقاو لي. كيما شفتوا هذيك الزيادة نقلعها. انا الخبزة الثالثة كانت كبيرة. voilà البنات، مع هذا البرد التوحام يا التوحام. هيا كيما هكا نديرها، ندير la farce. قلت لكم la farce عصروها مليح قبل ما ديروا قوطي الطماطيس هذيك تاع القوطي. كي تقطعوا البصله والزروديه ولا ترابوهم، عصروها على قد ما تقدروا هكا باش ما تخسركمش العجينة. voilà، هنايا غادي نوجد طاجينه حما، درت له شوية شحم. اللي يبغي يدير الزيت يدير. قعدت كل ما نطيب ونقلب ندير شحم منا وشوية زيت منا وهي رايحة. البنات، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الروتين، يعني اول مرة نحط بهذه الطريقة. والى عجبكم خلوا لي تعليقات، خلوا لي لايكات هكذا باش تتحرك شوية هذه القناة. يلا عاونونا البنات باش حنا تاني نتشجعوا ونحطوا لكم اي حاجة بغيتوها، حطوها لي في ال commentaire. كيما راكم تشوفوا هنايا بديت نطيب. هنا ولادي راهم مقلقين باش ياكلوا. Voilà، حتى القط تاعي راه ميويو. وهنايا كيما راكم تشوفوا قلت لكم مسحته بالشحم، ومن الفوق بقيت ندير الزيت. وهذا الشحم تاع العيد كما تعرفوا، اللي تبغي تخدمه بالتوابل، لان كاين الكرات اللي خدمتهم بالتوابل، وهادو juste هادوك اللي بقاو لي ما رميتهمش كي خدمته وصفيته وكاع هكا، باش نديرهم في الطاجين، نديرهم حاجة نفورها، نبغي فيها وسطها شحمه. المهم كيما هكا هنا راح نجيب سربيته خير ونخدمها ونخليكم مع الصور، ونتمنى لكم ديروا هذه الطريقة وتاكلوها بالصحة والهنا ان شاء الله. وهنا كيما راكم تشوفوا بعد ما طابت، الله الله اش غادي نقول لكم. هنا رحت كملت مع الشوربة، هنا كانت عاد حامية. وهنايا كيما راكم تشوفوا نقطع لكم هنايا، نسملكم عفوا. هنا ما قسمتليش مليح صراحة مخدم. هاد الكسيم تاع العجلة، راني جيعانه وباغي ناكل. Bon نخليكم مع الصور، نتمنى لكم شهية طيبة، جربوها البنات، ما تنساوش تعملوا لنا لايك واشتراك، وسلام. يا سلام يا سلام على البنه.